استاذ طه، غير مطابق. منو حميدو؟ انا حميدو دكتور. حسب الفحوصات والتحليلات انت مطابق. تمام دكتور، شوكت نقدر نسوي العملية؟ حسب الفحوصات اللي عندنا تقدروا تسوون العملية باي وقت. تحبون تسوون العملية باكر؟ حميدو، اخذ وقت على راحتك، فكر بالموضوع. ما يحتاج تفكير، اذا لك ما نسويها لنا نسويها لعنة. هذا هو دكتور، ثبت موعد باكر. انت ما لك علاقة، انا اعرف شلون افضها. عبد الله طلع من السجن. يعني استاذي معقولة بس حميدو طلع مطابق؟ والتشبيك راح تبكي، عبالك انت راح تتبارع. انا مقهور على جبل، هو انت ما تنجرع، راح يصير نسخه منك. ترى هذا الحكي كله ما له داعي. خلف الله على الولد قبل يتبرع. عمو حميدو، فكر بالموضوع زين. عمي طه، ما يحتاج يفكر، جبل صديقي واخوي، بس انا حاسس بقلبي شغله واحدة، انه ما راح اشوفها سنة كاملة ونعيش بكذا وحده وهي تصفى. الله يقدرنا ونجازيك، بس تقومون بالسلامة ان شاء الله. شيل غير منطقة، شوف لنا غير مشروع، بلكي الله يفتحها بوجهك. اي والله ياب، ما نريد نشوف لا عبد الله ولا ولده، نبتعد منه احسن لنا. والله يا كفاح، انت اول ما تحكي حكاية براسك خير. ومثل ما قلت عمي طه، هاي المنطقة احنا ما لنا خبزه بيها. جبل عندنا خير عملية، نمشي خلينا نسويها. حبيبي عندك مشكلة حل انت وياه، انا مالي علاقة. عبد الله دا اقول لك ضحك علي، سويت له زين ونكره 25 مليون قسط لي اياها 150، ايش وقت يسددني؟ مشكلتك احد ضربك على ايدك؟ لو ما انت تنطيه كان هسه بعدهم خايسين بالسجن. لك انت شنو من ملة؟ هو انت اخوه، شو اترجى منك؟ عادل لا تطول بالحكي، اذا ما عندك شيء يلا توكل. لك هو هذا اللي يسوي لكم زين؟ لك شنو من ملة انتو؟ عبد الله لو ما انا جبت لك اياها بالسيارة، بس ما قلت لي ايش راح تسوي بيها، لا تروح تضيعنا. انت لا تتدخل، روح جيب لي اياه، ما اجيب اسمك عود. اكيد والله جبل، مثل ما دا اقول لك، ناشرين الفيديو مال بوقه مال دراجات. هاي الدقة ما حد مسويها غير ياسين، بس هم زين الفيديو بعد ما صعد اكسب دور. تدري لمن منطي؟ منطي لهذا المشروع. حميدو، هسه ايش راح نسوي؟ بس لا نصير رأي عام. لك جبل، انا حميدو اللي ركضت العالم كلها وراي، تعصاني هيك شغله وداعتك رسمت الهيا بالمليم، وراح اشوفك شو راح نضحك عليك. قوم. جبل كل شيء تحكي خليها وراي. السلام عليكم. اقول لك عشان بيها نقص، افتر واطلع. استاذ انا ما عندي عداوة وياك شخصية، بس هيجي انت راح تضيع مستقبلنا. انطيني فرصة خلينا نتفاهم. كملت؟ اطلع برا، يلا يلا اطلع. عمي سووها لله، خلينا نتفاهم بالحسنى، ليش اسوي شيء وبعدين اتندم عليه؟ شو تسوي يعني مثلا؟ هذا الشيء ما يخصك، فضها بالحسنى لو افضها من يمي، انا ما عندي شيء اخسره. يعني مثلا باكر راح اتبرع بكليتي. اعلى ما بخيلك اركبه، وين ما يجي قياسك لبسه. هذا هو، انتهى النقاش. وداعة حنان اذا ما خليك استقبل من رايح. حنان؟ انت من تعرف حنان؟ بس دقيقة احكي. خريدك، انا انطي فرصة مرة واحدة، ما انطي مرتين. مثل ما قلت لك استقبل من رايح. يعني ليش تقطع من سبيل المعروف؟ وجيتني وقدرتك تالي متى تقسط لي اياها 150 بالشهر؟ والله عادل انا اللي يسوي لي زين ارد لي اياه ب10، بس انت من دخلت موضوع الفايز بالموضوع كرهتك. عم انا تورطت، هذا المحل انا اخذته لاخوي، عبالي اخوي يشتغل بيه، بس اخوي طلع مو خوش ادمي، وما كان هذا القصد، ولا فايز ولا بطيخ، كل ما بالموضوع انه اريد فلوسي. عادل ما يكون خاطرك كله طيب، وقلت لك اللي يسوي لي زين ارد لي اياه ب10، راح اسوي سلفه وانطيك اياهن، بس اصبر علي شوية. خلف الله عليك عمي، في مال الله. جبل انا صح ما عندي اخوان، بس الله عوضني بيك. حميدو هذا فضلك ابد ما انساه، انت راح تعيش بداخلي. جبل توعدني اذا صار شيء بيه بالعملية ما راح تنساني؟ عاش بيك يا معوان، لا تشقى شقه. جبل تقبل اخوك راح يطب بصالة العمليات، راح تبقى شغله حازه بقلبه، صار عليه شيء والله. ها؟ طبعا لا. قوم لعد. تعال لك، تعال اطلع لي برا، لا امسح بيك المحل. ايش بيك لهيك؟ اجيك ليش ما اجيك؟ شو بك شو تسوي؟ شو تريد لك؟ ايش بيك؟ اوقف لك! تعال اثنين على واحد، انا وليه؟ وخر جبل. هاي على مود تصير رجال، ومن تصير شغله تواجهنا وجه بوجه. هاي لين بعتنا. وهاي حتى ما تنساها طول عمرك. يا نقي. امشي جبل. واذا قمت من العملية بخير وسلامه راح اشوفك شيء حياتك ما شايفه، وارجع اكتلك بالنعم. ولا نعيد امجادنا عليكم. لك تو بحال فضيحة الناشرة عليك، بس غير شغل مشتغله بالذكاء الاصطناعي. ابن ال... شفتها؟ شفتهم كلهم شفتهم. لك صعد ترند من البارحة، من البارحة المشاهدات معلقه. ايش سووا ذولا؟ بس فهمني ايش سووا؟ يا رب يا رب يقوم جبل وحميد بالسلامة يا رب. ها حكيم. الو عم طه، هلا بيك، بشرني. الحمد لله على كل حال. جبل وضعيته زينة، بس حميده سادة عليه بالعناية المشددة. معقولة؟ سودة علي يا حميدو. طه هسه صار وقت الحساب. يا ناس يا عالم، عم طه مات. الله يرحمكم. والله حياتي بدونكم ما لها طعم. الله يرحمكم. ابو علي شلونك؟ لو جبال الله يرحمه لابوك. ابو علي يرحم موتاك ان شاء الله. بس سؤال صغير، هو ما زعلان من حميدو؟ عليك الله سامحه. الله يسامحه ويغفر له ومحاله لموهوب. والله يا ابو علي انا انكسرت، فقدت اغلى اثنين عندي، هو ابويا حميدو. الله يصبرك ابني، كنا على هالطريق. ياب حميدو ما حد بقى لي بهالحياة، انتو رحتوا، امي عايفتني، واخويا كفاح هاجر، الله يرحمكم.